السلام عليكم متابعي قناة استمع لي الأعزاء. هذا هو غرب إفريقيا، ويتعين على السكان المحليين السير عشرات الأميال لإرواء عطشهم في وسط الصحراء، كل ذلك من أجل مصدر واحد للمياه، والذي من المحتمل أن يجعل الأشخاص السيئين الذين يعانون نقص مياه الشرب على استعداد للقتال من أجله، بينما ما يزال بإمكان البشر عقد الصفقات والقتال من أجل الموارد. ما عليك سوى أخذ ما تريده بغض النظر عن الثمن الذي ستدفعه، وأنت في طريقك لتحقيق الهدف. وعلى كل، على الأرجح أنكم شاهدتم يوما عش طائر، وغالبا يتكون من بعض الفروع الملتوية من أغصان الأشجار، وهو الخيار الأسهل بالطبع، ولكن هنالك مادة واحدة ترغب الطيور بشدة في استعمالها وتسافر من أجلها لمسافات طويلة. أنا أتحدث عن الصوف. في الواقع تستخدم كثير من الطيور الصوف لبناء أعشاشها. في بعض الأحيان تقوم الطيور بجمع الصوف الذي تساقط من مصدره على الأرض أو على الأشجار مثلا، ولكن إذا استغرق البحث وقتا طويلا فإنهم يطيرون مباشرة إلى المصدر ويسحبون قطع الصوف. نعم، بدون إذن الحيوان. كما أن الكلاب أيضا ستكون في خطر. عليك أن تعلم أولا بأن الطيور ليست ذلك النوع من المخلوقات التي قد تشكل تهديدا كبيرا، ولكنهم يفعلون ذلك أحيانا. فلماذا اختاروا الصوف يا ترى؟ هنالك مجموعة كبيرة ومتنوعة من المواد في العالم التي قد تبدو غريبة لبناء عش، فلماذا لا تخطو خطوة إلى الأمام وتتوقف عن القيام بذلك؟ لا أدري إن كان اقتلاع الإسفلت مناسبا، إن كان له نفس خصائص الصوف، وأعتقد أن الطيور ستستخدم أيضا ألياف الصوف الحيواني لأنها جيدة للأعشاش ولأنها قوية ولا تمتص الماء. يمكن للطائر أن يعتبر نفسه محظوظا حقا إذا تمكن من الحصول على صوف الأغنام، ليس لأنه لا يتبلل فحسب، بل لأن له تأثير موازي للرطوبة ولدرجة الحرارة. يبدو مظهر العش المتكون من الصوف وكأنه أكثر شقة مريحة في العالم، بتحكم مثالي في المناخ وجهاز تنقية هواء مدمج وإطلالة رائعة بالطبع. فلا عجب أن بعض الطيور مستعدة للطيران إلى أي مكان يمكن الحصول فيه على بعض الصوف. لذلك ترغب الطيور في الحصول على الأفضل لصغارها حتى لو كانوا مجرد بيض. أعتقد أن هذا هو السبب في ظهور القطط الصلعاء. لقد نجحت بعض الطيور في فعلها. ماذا عن الحيوانات التي تنزع صوفها؟ بالطبع لا أحد سيحاسبهم، لكن لا يمكن لأحد تجاهل حقيقة أن صوفك قد سرق. حاول بهدوء شد أحد أصدقائك من شعره، وستتأكد من ذلك بنفسك. لست مسؤولا عن العواقب. ربما إذا كان للأغنام ذيول طويلة مثل الخيول أو الأبقار يمكنهم التلويح بها لإبعاد الطيور، ولكنهم لا يحتاجون إلى أن تعرف الطيور بالضبط ما يقلقهم، لأنهم ينتزعون بعناية الصوف الفضفاض الذي سيسقط على أي حال بعد فترة، ولذلك غالبا لن يكون مؤلما. فبعض الصور تبدو فيها الخرفان سعيدة، ربما بالنسبة لهم يشبه ذلك التدليك مع تصفيف الشعر، بينما تتصرف بعض الطيور بحذر مع إزالة الصوف الزائد، والبعض الآخر مثل الغربان لا يعرف أي شفقة. يمكن للغربان العثور على فرائسها من الأغنام. وبالمناسبة فمن القدم أدركت الغربان أن الخرفان لذيذة ومغذية، وبالإضافة إلى أنه ليس من الصعب الإمساك بها، فالغربان تأكل العيون والألسنة فقط من ضحاياها، وأحيانا تسحب الخروف بالكامل، وأحيانا تتغذى على الجيف. وأنت تعرف أنه لا شيء يمنع الغراب من اقتلاع صوف الأغنام من أجل صنع أعشاشه والقيام بذلك بعناية مثل بقية الطيور. لنقل إن الغربان تستفيد من كل ما يمكن للأغنام أن تقدمه، ربما باستثناء الأغنام الهزيلة. ربما لا تفرط الطيور في أي شيء. يكون الخروف يستمتع بوقته فيحصل فجأة على قصة شعر مجانية. هذا ما تقوم به الطيور، إضافة لسعيهم للحصول على الطعام. فأي مادة مناسبة للعش تعرض طريقهم، كالتي تكون معلقة على السياج مثلا، أو سيرونها على كلب يستمتع تحت أشعة الشمس.
أما عن الأغراض الاصطناعية فأعتقد أنها ليست أنسب مادة لبناء الأعشاش، ما لم يكن الطائر يخاطر بصحته وصحة كتاكيته كل يوم. نعم، يمكن أيضا أن تستعين الطيور بشعر البشر أيضا، فنحن كبشر أيضا رقيقون بدرجة كافية، ولكن شعرنا الطبيعي وحسب أقوال الخبراء فإن هذا المزيج يمكن أن يكون مميتا. لا تصدقني إذن؟ يمكنك أن تأخذ شعرا طويلا بما يكفي ولفه حول أصبعك، وسترى كيف سيعطل الدورة الدموية. لكن أصابعنا أكثر سمكا وأقوى بكثير من أجسام كثير من الطيور الصغيرة، لأن تشابكها في شعر الإنسان يعني إتلاف الساق أو الجناح، وربما حتى فقدانها. ناهيك عن أن الشعر يمكن أن يلتف حول الرقبة ويخنق الطائر. أصبحنا نعلم الآن حقيقة أن شعر الإنسان مختلف تماما عن الصوف، لأن شعرنا قوي لدرجة عالية، وهو ما جعل العلماء مهتمين منذ فترة طويلة بهذه الظاهرة، حيث يعتقد بعض الباحثين أنه من حيث الوزن والقوة يمكن مقارنة الشعر بالكيفلر، فهذه المادة تستخدم في صنع سترة الوقية من الرصاص. لكن هنالك مادة أخرى مركبة منذ زمن بعيد قبل التفكير أصلا حول مثل هذه الأشياء. لن أتفاجأ إن كان لدينا يوما ما درعا للجسم مشعر، ولكن دعوني أشارككم بعض الأرقام حتى تأخذوا فكرة على ذلك. فخصلة واحدة من الشعر قد يبلغ وزنها حوالي 3.5 أوقية، وجميع الشعرات الموجودة على رأس الشخص والتي يبلغ متوسط عددها حوالي 150,000 ستكون قوية كفاية ما يمكنها تحملها 12 طنا، وهو ما يعادل وزن فيلين إفريقيين تقريبا. أرجو أن لا يفكر أحد في القيام بذلك في الواقع، لأن الأفعال على الأرجح ستعارض ذلك. نكون بذلك قد أخذنا فكرة عما يحصل عند الطيور من معاناة متواصلة في بناء أماكن تأويها وتلم فيها شملها بصغارها. ولله في خلقه شؤون، فجل الذي صنع وصور فأحسن كل شيء خلقه. لا تنسوا إعطاءنا آراءكم في خانة التعليقات أسفل الفيديو، ولا تترددوا في الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا أولا بأول. نراكم في الفيديو المقبل إن شاء الله.